السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله. هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير في احسن احوالكم. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله. هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم. صراحة كنت بغيت نشارك معكم هذا الفيديو قبل، يعني قبل العيد، ولكن ما كتبش، راكم عارفين مع الضغط ومع الخدمة. مهم يلا كتسالي، كتشوفي داكشي اللي خاصك على حساب الاجواء ديال العيد. ان شاء الله باذن الله كما قلت لكم يعجبوكم هادو قنيدرات دياولي خيطتهم راسي. هكا نعطيكم افكار اللي بغات هكا دير شي قنيدره. دابا راه الصيف كنبغيو هكا قنيدرات نتبردوا بهم في هاد الحرارة اللي كتكون دابا. فالموديل الاول كما كتشوفوا خدمته بواحد الدونتيلا، راه déjà وريتو لكم زويون، فيه des paillettes ديال لا فيه موزونة رقيقه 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 بزاف البنات، كاع ما كتبان، كتعطي غير ديك la brillance ديالها. راه فيها الالوان، يعني كتمشي كدي الثوب ديالك وكتنسقي وتشوفي هكا اللي غادي تجي لك مع الثوب. ودرت لها في ال col هاد التقطيعه هكايا جات على شكل V، جات زويونه. وفي الكميمات درت لها غير ديك la bande من الثوب نيت، وجات هكا زويونه. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. بالنسبة للقندوره هذه الثانية، هذه درتها صراحة في العيد ديال عيد الفطر، واخا المهم هنا راه مكمشه مازال مصلحتها، قلت علاش لا. المهم نوريكم هذا الثوب plissé في ال noir، واحد ال noir فيها زوين. صراحة فاش خديت هذا الثوب قال لي راه ديال قطر، حيت كاين واحد ال plissé اخر ديال يعني ديال البلاد اللي كنقولوا، ولكن ماشي بحال، ولكن تلاقيت عنده غير ال noir. تلاقيت قال لي راه كيخدموا به العبايات، تلاقيت ولكن خفيف، واحد الثوب خفيف وما عرفت ما كيزمت ما والو، زوين صدق ليا واعر. وخدمته بهادو، راه تشوفوهم في هكا يطلعوا لكم في التيك توك ولا في الانستغرام هادو الطواق. الثمن ديالو خديتو ال col والكمام باقي 45 درهم، وكيتباع الا بغيتي ال col بوحدو راه كيتباع ال col بوحدو، بغيتي مع الكمام انا خديتو مع الكمام فهكا في ال pistache وال beige، حتى هي جات روعه. فاش لبستها اللي شافها كيحماق عليها كيقول لها راه طلعت لك زوينة ما شاء الله. والكمام كنديرهم large هكا، المهم راكم عارفين دابا الكمام راه كاينين هادو اللي كيكونوا large. فكنتمنى ان la vidéo نال الاعجاب ديالكم، تكونوا استفدتوا منه، خديتوا افكار هكا كما قلت لكم. اللي بغات قنيدرات فمرحبا بها والف مرحبا. نتمنى انكم تشجعوني باللايكات ديالكم وبال partage اللي يخطيكم عليا. شكرا لكم بزاف بزاف، نتلاقاو في فيديو جديد.